انا هذا يطردني وما يعطيني فراوله. يمه لا تضوج، الف وحده تتمناك غيرها. يمه انا ما اريد الالف، اريد بس فراوله. اخ يابا راسي قام يوجعني. نام نام يمه نام، عدل مخدتك ونام. اي ارتاح والله. لك شوية. خلنا نام. انا هذا يطردني وما يعطيني فراوله. بسيطة. فلاح. اي طال عمرك، سم طال عمرك. سم بقلبك ويا من واقسم. لا يا طويل العمر، سم يعني قول. ولك فلاح الخيمة وين راح؟ شو هاي بس مده؟ والله يا طويل العمر جت عاصفة وطيرتها. ها زين، مليل الغليون يا فلاح. الغليون طار وين الخيمة يا طويل العمر. ها والله حظه واعرفه. هاك هاي جقاره بالنعناع يا طويل العمر. عافية. يا طويل العمر خاف مو زين على صحتك الجقاير. ولك يا فلاح انا مهدي بالدزناد دواس الظلمة، ما يهمني كل شيء. هذا من عفط، من عفط. العفط يقول بات، العفو يقول اني. والله لقط روسكم قط. اذا ما تقولون من العفط اقط روسكم قط. هسه من عفط لكم؟ صايل سولف انت العفطيت؟ اي طويل العمر هذا اني، بس هاي غازات مو عفطه. غبي، خزيتنا بين العربان ومحسوب ابن عمي. شو قهويني؟ تامر طال عمرك. يلا اركض اركض. يا مهدي صايل شيخ ابن شيخ، مو صباب قهوة. قل طال عمرك يا نوفل لسانك طولان، ترى اقصه. وهذا ولد الشيخ تسولفين عنه هدها وفضحنا قدام العربان ومحسوب ولد عمي. خزيت الله يخزيك. يا شيخ ايش ردت ايش ردت؟ غبي قهويني. هي يا شيخ هي يا شيخ. فلاح. اي طال عمرك. ودي شاعر يسيطنا بين العربان ويريح مزاجي. ابشر يا طويل العمر، جبت لك شاعر هذا معروف بين العربان. كفو يا فلاح اقعدوا. ودي تشعر لي شعر تصيطنا بين العربان. ابشر يا شيخ مهدي، انت الشيخ الصقر فوق العربان مهيوب. عافية عافية، كرمو يا فلاح كرمو. ما عنده خرده. كرمو لك. ودي تشعر لي على الحب على فراولة ابوها ما اعطاني اياها يطردني، والله لقط راسه قط. شعر لي. ابشر يا شيخ مهدي، مردة روح روح وانا افكر بيك، على يا ساعة تريد روح اراضيها. راعي م م م م. فلاح. نعم يا طويل العمر. قط راسه. يا رميح. اي يبا. تدري ابوك يحب؟ والله يابا ما ادري. ولك ما تدري ابوك يحب. حب فراوله رحت اخطبها ما يقبل يعطيني اياها ابوها. جاي يخطب مرة فقريات. يلا دير بالكم توصلون لهنا، بعد اكسر رجل يوصل لهنا. اذبح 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 مهدي. اذبح. لك مهدي ايش تذبح؟ انت دجاجه ما ذابح، حتى قمت بالزباله. قم. مهدي بشر. شو ابشر؟ اقعد اقعد خلنا اسولف لك. اقعد. اي والله سولف لي. اخوي رحت عود تقدمت لها. ايه. طردنا ابوها. لا صدق. والله. اي شنو سبب رفضك؟ ما عندي. ويصيح يقول لي دايح. هاي الناس تدور فلوس ما تدور زلم. ابد. والله يا مهدي لو عندي كان طيتك. ها مهدي لك جزاره. لك جبون. اقعد. اذا ابي حظ خليجي اليوم طالعه روحاني. يعني بسطه؟ ادقه دقه اخليه بعد يتوب. خليجي. جبار ايش رايد؟ اطلب جزاره فلوس، ذاك يوم انت اخذتها وشردته. وهسه ايش رايد؟ فلوس وما نعطيك، يلا زيح منا. شنو لك ما اعطيني فلوس؟ اوذركم توذر والله. جبار روح منا ترى واصله وياي الخشمي وضايج الى هسه خليك تزحف. شنو تهددني؟ ايش تريد تسوي؟ تعال تردتها ولك. يلا سلمى جزاره. يلا. حتى يتوب بعد ما يعيدها. عمي عندي اسولف لك سالفة بس مستحي. لا عمي لا استحي سولف. عمي اريد فراوله انا اتزوجها وانا مو غريب ابن عمها. ولك انت اللي مهتلفتك مراني، ولك انا بنتي يوميا واحد جاي ليها وانا ما مطيها، انت اعطيك اياها ولك وانت تدري بي انا لا اطيقك ولا اطيق ابوك. قوم اطلع برا، اطلع برا. اخ يا ابويا راسي. انا اعلمك مهدي الا ندمكم بسيطة. خويا قزاره، احنا لازم نبطل مشاكل. ليش خويا؟ صارت علينا سمعه زفيت، يعني انا رحت خطبت يقل التدايح ومشكلتي وهاي السواليف، ولا ظالين نشتغل فلوس ما عندنا بسبب المشاكل. والله صحيح. لا والله. اي والله. ها شو صفنت؟ والله خويا بس جبار خويا بسط ما بسطه. خويا جبار يستاهل، طاح بعيننا. كتلناه كتلة. هيك بالغلط بالغلط. انت هف اسرع، قوم برغلي. صار سيدي. وين تريد؟ هذا زحم. زين حبيبي تفضل. السلام عليكم. وقف، وين رايح؟ للزعيم. عوفه، شوف ايش عنده، ايش عنده اقول لك. زعيم جاب لك خوش ناس صيده وعندهم فلوس طقوق. عافية تندلهم؟ اي زعيم اندلهم. اخذ الزلم وروحوا يجيبوا لي واحد منهم ساعة. صار زعيم، يلا مشونا. تكافي تهفي، يلا روحوا وياه. انا اعلمك مهدي تضربني بسيطة. هاي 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 امهم، هاي امهم، هاي واحدة من عندهم. يلا نزلوا. يا باو استاذ يومي عندي. ولك خطفوا مهدي، خلنا نروح اقول له. منو؟ اني. ولك مهدي خطفوا امك، صعدوا بالجنطه مال السيارة واخذوها. ها صدق ما تعرفهم؟ ما اعرفهم، ما شفتهم. ها يلا يلا روح روح.